يا مساء الفل. عملنا التست وظبطنا الكوريليشن والسكريبت بتاعنا شغال وزي الفل. بس هل ينفع نروح للمدير ونقول له شوف السكريبت منور اخضر؟ لا طبعا. النهارده هنتعلم ازاي نحول الارقام لتقارير ورسومات بيانيه. خلينا اي حد يفهم التست بتاعنا ويفهم النتيجه مجرد النظر. النهارده هنتعلم ازاي نطلع HTML dashboard report. طب ليه محتاجين تقارير؟ في البرفورمانس تيستنج المهم مش بس ان التست يخلص، المهم ان احنا نطلع KPIs زي الريسبونس تايم، الايرور ريت. جيميتر بيطلع لنا فايل HTML كامل فيه كل التفاصيل وبضغطة زرار واحدة. يلا نطبق. اول حاجة ان احنا نجهز النتائج، يعني قبل ما نطلع التقرير جيميتر محتاج يسجل النتائج في ملف بسيط الاول. فنشتغل على السكريبت اللي احنا كنا شغالين عليه. تمام. هنروح عند الفيو، هنيجي هنا عند حاجة اسمها فايل نيم. تمام. هنضغط على براوزر، نختار مثلا ديسكتوب. تمام، زي ما اتفقنا ان احنا اي حاجة غير السي. مية مية. طيب هنا هنكتب اسم ملف جديد، بس لازم يبقى اخره JTL. تمام، يعني احنا ممكن نخليه result. اقولك على حاجة، اتأكد ان مفيش فاصل زي ما اتفقنا، يبقى JTL و اوكي. ماشي. بعدين شغل التست بتاعنا. تمام كده احنا بقى معانا الداتا الخام وموجودة في الملف اسمه result. اوكي. المرحلة التانية ازاي هنعمل تقرير ال HTML. دلوقتي هنحول الملف لتقرير. هنيجي فوق خالص كده، عندنا حاجة اسمها tools. اوكي. عندنا اهي generate HTML report. اوكي. دلوقتي عندي 3 خانات نملاهم مع بعض. اول حاجة عايز الفايل اللي احنا لسه عاملينه. تمام، احنا جايبينه على الديسكتوب. تمام، نختار الديسكتوب، نختار الملف اللي احنا لسه عاملينه. نيجي هنا هنختار اليوزر ده من الفولدر جيميتر الاصلي موجود على الجهاز، يعني من بن. تمام. عندنا عندنا بن. تمام، هنختار بقى اهو. تمام، اخر حاجة معانا وهي الاوتبوت. يعني مفروض هنا ان انا اختار فولدر فاضي. ليه؟ عشان جيميتر هو اللي هيحط فيه التقرير. ف ندخل براوزر، ممكن اعمل عادي هنا generate. هنا ممكن اعمل هنا new folder. تمام. او لو احنا عاملين مثلا على الديسكتوب folder فاضي new folder. فتمام كده. تمام، ونعمل generate. تمام، قال لي create. طيب نشوف الفولدر اللي احنا عاملينه. ده الفولدر. بقى عندي حاجة اسمها index html، هنفتحها عادي بأي براوزر كروم. تمام، شايفين الجمال؟
عندي داشبورد، جرافيك، الوان، عندي تقديرات، يعني ايه اكتر من كده؟ كل حاجة تخيلين، وبضغطة زرار واحدة. عندي ريسبونس تايم، كل حاجة. وبس كده. في النهاية مش كفاية السكريبت يكون لونه اخضر، لازم نعرف ازاي نعرض كل حاجة بشكل احترافي. وبس كده، سلام.